اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم خاران، آج ہمارا تیسرا درس ہے زیارت عاشورہ کورس کا۔ ہم نے پڑھا تھا کچھ حصہ زیارت عاشورہ کا اور دوسرا حصہ بھی پڑھتے ہیں۔ شروع کرتے ہیں۔ وَأَن يُثَبِّتَ لِي عِندَكُمْ قَدَمَ صِدْقٍ فِي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ وَأَسْأَلُهُ أَن يُبَلِّغَنِي الْمَقَامَ الْمَحْمُودَ لَكُمْ عِندَ اللَّهِ وَأَن يَرْزُقَنِي طَلَبَ صَالِحٍ مع إمام هدى ظاهر ناطق بالحق منكم وأسأل الله بحقكم بالشأن الذي لكم عنده أن يؤتيني بمصابي بكم أفضل ما يؤتي مصابا بمصيبته مصيبة ما أعظمها وأعظم رضيتها في الإسلام وفي جميع السماوات والأرض. اللهم اجعلني في مقامي هذا ممن تناله منك الصلوات والرحمة والمغفرة. اللهم اجعل محياي محياي محمد وآل محمد ومماتي ممات محمد وآل محمد. اللهم إن هذا يوم تبركت به بنو أمية وابن عاقلة الأقباد اللعين ابن اللعين على لسانك ولسان نبيك صلى الله عليه وآله في كل موطن وموقف وقف فيه نبيك صلى الله عليه وآله. اللهم لعن أبا سفيان ومعاوية ويزيد بن معاوية عليهم منك اللعنة أبد العابدين.